very fast. But because your day is full of activity. He was strong, he kept going. That was really nice performance. أنا جبان يا جدعان. طلعني أنا مش هعمل. And I have blood from my nose. يلا 1 2 3. بليز انيبل انجلش سبتايتلز فروم هير. فعلوا الترجمه والشرح واعملوا لايك واشتراك في القناه. ده الفيديو الثاني من السيزون الثاني، هفرجكم فيه على تجربتي في زياره مدينه دهب في مصر. فيلا بينا نشوف عامله ازاي. دهب مدينة مصرية اتحولت من قرية صيد بدوية لواحدة من أهم الوجهات السياحية في مصر بسبب الرياضات المتعلقة بالبحر. بتقع في جنوب سيناء على بعد 100 كيلو من شرم الشيخ، وأنا جيت بقى عشان أتعلم الرياضات دي. واول رياضه فيهم هي الكايت سيرفنج. الكايت سيرفنج باختصار هو انك بتتحكم في الكايت اللي بتستغل قوه الريح عشان تخليك تقدر وانت واقف على البورد تتحرك على الميه وتركب الموج وتنط وتتشقلب كمان لو عاوز. فخلينا نشوف بقى انا هتشقلب ولا مش هتشقلب. You start already steering yourself. So I controlled before, but now you will control. What's your opinion about me today? Yeah, very good. What we have done today? What we learned? Today we controlled kite, we body dragged, like we swimmed a lot, and you also was in some extreme situation. Okay, now leave the bar and relaunch it by one hand. Remember? Far from me, but you was manage this good. For me, you are very good. I like kite surfing more with you. واهم حاجه السيفتي، ولما يقول لك leave the bar تليف البار على طول عشان ما تلاقيش نفسك في السعوديه. قلب مدينة دهب هو الممشى السياحي اللي احنا فيه، واللي بيبقى على يمينك كافيهات ومطاعم كلها بتبص على البحر، وعلى شمالك فنادق ومراكز غطس ومكاتب سياحة ومحلات. الجميل انها كلها بروح واحدة، تحس انك رجعت بآلة الزمن كام سنة ورا. سكيل ارتفاعات ومباني انساني جدا، خاصة انها بديكورات بسيطة ما فيهاش اي نوع من التكلف، وعادي جدا تنزل بالمايو من الاوتيل وتنزل المية على طول. اصلا الناس في الممشى بتعتبر نفسها في البحر، فهتلاقي كتير ماشيين حافيين وبالمايوهات طول الوقت. ده كان حفل جبل الطاولات المدهش، والصورة لوحدها كفيلة تخليك تروح. صباح الخير. السكن في دهب عدة أنواع، يا إما تسكن في كامب وده له جو مختلف، أو في هوستل مش على البحر، أو لو عاوز تدلع نفسك فبتاخد أوضة سي فيو من الأوتيلات اللي بتشوف البحر. شايفين السعادة اللي أنا فيها؟ بس ده في الأول بس، بعد كده أصلا أنت مش بتخش أوضتك غير على النوم، فما كانش مهم أوي السي فيو. الفطار بقى بيكون في المطعم الرسمي ده، وهو مطعم يام يام، وفي مطعم المصريين وفي المخبز الألماني، بس أنا للأسف ما جربتهمش ونسيت أصورهم خالص. دلوقتي هنعمل الرياضة التانية اللي جيت عشانها دهب، وهي السكوبا دايفنج.
السكوبا دايفنج هي الغوص باستخدام معدات السكوبا عشان تقدر تنزل تحت الميه لاطول وقت، لان معاك تانك الهواء اللي بتتنفس منه، مش زي الفري دايفنج اللي بتطلع لما نفسك يخلص. وبتاخد في الاول انترو تشوف التجربه عامله ازاي، ويبقى معاك دايفر محترف هو اللي بيعمل كل حاجه. طبعا شايفين اللي قدامكم شبح هينزل دلوقتي لوحده 60 متر مش ال 10 متر بتوع الانترو، بس سربرايز انا عندي فوبيا اصلا وبخاف من تحت الميه. في فوبيا كده، احس ان انا محبوس وتولز كتير وايكوبمنت كتير. جيت كنت خايف تقريبا، قعدت مثلا بتاع ربع ساعه مش عايز انزل، واقول له خلاص يا عم انا جبان انا مش عايز اطلع. يقول لي كان معانا 3 بنات، يقول لي البنات هتقول عليك ايه؟ اقول له يقولوا اللي يقولوا، قول لهم انا جبان يا جدعان. طلعني انا مش هعمل، انا مش بتاع سكوبا. بس هو كان كابتن حسن معايا ساعتها كان صبور، فضلنا ماشيين على الميه شويه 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 لحد ما انا اطمنت، لقيت البنات تحت وانا فوق. طب وبعدين يا ابراهيم انت هتفضل كده؟ فنزلت وغطست والعقده اتفكت الحمد لله. والسكوبا حلوه يعني، جربوها مع دايفرز لو انتوا اول مره، عشان اكيد هم هيستحملوكوا يعني. بنرجع بقى نتغدى، واكتر مكان هتتغدى فيه في دهب هو كينج تشيكن، لان اكله حلو واسعاره مناسبه. بنتحرك بعد كده على 3 بولز، ودي عبارة عن منطقة بتبعد عن الممشى 13 كيلومتر، وزي ما اسمها موضح عبارة عن 3 حمامات سباحة بينهم أبواب، بس حمامات سباحة مختلفة خالص لأنها جوه البحر، محددة بالشعب المرجانية الجميلة ومليانة أسماك تحفة. بس حاولوا ما تجوش في وقت فيه زحمة عشان تنبسطوا. أنا صورتها بس للأسف الميموري ضاعت، بس إن شاء الله هنيجي تاني وهنصورها تاني. من الثري بولز بتاخد البيتش باجي وتروح وادي جني، وده عبارة عن واحة خضراء في وسط الصحراء، وتروح بعدها صدى الصوت ممكن يوصلك لحد البحر، بس دلع المشرف اللي معاك. وللأسف برضو فيديوهات الكاميرا كانت على نفس الميموري اللي ضاعت. دهب بالليل بقى حكاية تانية خالص، السما صافية ومنورة على طول بنور القمر والنجوم، وهدوء كده وانت شامم ريحة البحر وسمع صوت الموج، حاجة عاطفية جدا جدا. صباح الخير، الساعة دلوقتي 5 دهب، رايحين نركب خيل مع الشروق عشان في الشروق الشمس بتبقى مع البحر، طبعا المنظر تحفة. هنركب في اللاجونة. بصراحة أنا مش مبسوط، ما حبيتش التصوير واضطريت أصور نفسي، فهنيجي تاني عشان نصور حاجة تستاهل عينيكم وبالمرة نشوف اللاجونة. And how it was? It was good, very fast. But because your day is full of activity. Yes. First day was good because I didn't do anything, just kite surfing. After that I was riding horse, then kite surfing. Okay, let's go on the left side. Very good. Leave the bar. So I have the energy but I can't focus. Why you pull it? Don't pull it. Leave the bar. Leave the bar. Not more. Sit and relax. When he fly, already don't let him go down. When he going down, خلاص.
زي ما انتم شايفين الموضوع كان صعب، حتى لو في باور بس بدون تركيز كان صعب اوصل للمستوى اللي عاوزه، خاصة مع ضيق الوقت. بس انبسطت وهاجي تاني واركز في الموضوع اكتر ان شاء الله. Nice to meet you, Kola. I was happy here in Happy Kite. Happy in the Happy Kite. My pleasure. Happy learning with Happy Kola and Happy Luca, Happy Lucy. Everything is L with Kola. النوع التاني من السكن في دهب هو انك تقعد في هوستل، وده اسعاره بتبقى ارخص كتير، والصراحة لما جربته ما حسيتش بفرق، لان في الحقيقة انا كل اللي محتاجه هو مكان انام فيه. اعملوا اشتراك في القناة واستنوا فيديو المقارنة بين دهب وشرم، هيبقى فيه كل الاسعار وازاي تاخد بالك وما يتنصبش عليك زي ما حصل معايا. دلوقتي هنروح نتعلم اخر رياضة من الرياضات اللي جاية اتعلمها في دهب، بس قبلها هناخد جولة بوسيلة المواصلات الرسمية في دهب. الرياضة الأخيرة معانا هي الفري دايف، والفري دايف أو الغوص الحر هو الغوص بدون أدوات أو أنابيب أكسجين أو معدات للتنفس، وبيعتمد على قدرتك على إنك تحبس نفسك تحت المية أطول وقت ممكن، وأحسن مكان تتعلم فيه هو فري دايف دهب، ودي أول مدرسة فري دايف اتعملت في دهب سنة 2003. Hello, Mike. How are Good you? day. Hi. All good, man. All good. What I have done first day. Yesterday was the first day of our level 1. Yeah, so in our static section, he finished 2 minutes 40. Even with the contraction kicking in, he was strong, he kept going. That was really nice performance. There's a level 2 level and he reached it already. And we did our dynamic as well. Dynamic is the one that you'll be holding your breath. So when we are on the surface, we're doing normal breathe up, relaxation breathing, like what we have practiced already upstairs. Final breath. One big breath, and then we hold all the way, go into the water, and then we kick. We want to be kicking to 15 meters, like we were saying before. Kept swimming inside the water. Yes. Yeah, it was usually very painful as your CO2 is building up, and he did 30 meters, really nice numbers. And afterwards, in the afternoon, we did our first open water section, jumped into water, and we tried to go to 10 meters. Unfortunately, he got a cold. Yep, so we went down. We still went down to 5 meters, which was nice. You could equalize. It was a nice section, but for sure, you don't want to push yourself too much when you have a cold, which for sure always dive safe. And I have a blood from my nose, so I have to stop the course. And I will come again to Michael to this beautiful place and continue in free dive. Thank you, Michael. طبعا لان المية بتجوع، فاول حاجة هنعملها لما نطلع هو الغداء، ومفيش اكتر من المطاعم على الممشى، ودي الروح اللي بتبقى موجودة في المطاعم دي. لو بقى وحشك الاكل البيتي فمفيش غير ام محمود، هتحس كده كأنك معزوم عند خالتك. اللاجونة بقى اللي فيها الخيل والكايت سيرفنج والويند سيرفنج بتبعد حوالي 3 كيلومتر عن الممشى، وده الشاطئ الرملي الوحيد في دهب، فالناس بتيجي هنا عشان السباحة والاسترخاء ومنظر الشروق والغروب. نوصل أهم مكان لازم تروحوا في دهب، وهو حديقة العظام أو مقبرة الغطاسين أو البلو هول، شوف أنت عاوز تسميه إيه. كده كده مش هننزل بلو هول دلوقتي، وهنتحرك على راس أبو جالوم. يلا واحد بعد 15 دقيقة في السبيد بوت بنوصل لراس أبو جالوم، ودي محمية طبيعية بتتميز بقرب الجبال من الشاطئ، وبتعتبر بيئة مثالية للحياة البرية، وفيها 44 نبات مش موجودين غير هنا. ممكن تعمل رحلة سفاري وسط الجبال وتتفرج عليهم، واللي عاوز يبعد عن دوشة المدينة ويقضي ليلته تحت القمر والنجوم ففي كامبات ومخيمات كتير هنا. كل ده طبعا بخلاف الشعب المرجانية التحفة اللي موجودة تحت المية. ربع ساعة في العربيات البيك اب من ابو جالوم بنوصل البلو لاجونا،
ودي زي اللاجونة اللي ركبنا فيها خيل، شاطئ رملي كايت سيرفنج، بس الفرق انها محمية فمفيش اي مظاهر تحضر زي الفنادق وكده. كل اللي موجود كامبات ومخيمات، وسموها البحيرة المسحورة لان لون البحيرة بيتغير كذا مرة في اليوم حسب سطوع وشروق وغروب الشمس. السبيد بوت بقى احنا جربنا تجربتين، وانت رايح السواق كان اجريسيف شويه وبيجي فكان احلى، المركب هو بينط وبتاع شكله ظريف. لما احنا راجعين السواق هادي فما كانش فيه الجو ده، بس برضو المنظر بتاع الغروب وانت راجع احلى. البلو هول عبارة عن حفرة عميقة طولها 110 متر وعمقها 53 متر. يقال انها اتكونت من زمن بعيد نتيجة صدام احد المذنبات بالارض، وتكون فيها اجمل الشعب المرجانية، وتسمت بمقبرة الغطاسين او حديقة العظام لان فيه 200 غواص ماتوا فيها. وحقيقي المكان يسحر والمنظر بيخليك تنسى نفسك، ولو سرحت ثانية ممكن تنزل ما تطلعش. كده فيديو دهب خلص، بس دهب لسه ما خلصتش. اكيد هنيجي تاني نتمرن ونجرب اللي ما جربناهوش. لايك واشتراك في القناة، واستنى الفيديو الجاي كمان اسبوعين ان شاء الله، واللي هيكون بره مصر والسعودية لأول مرة. واستنوا فيديو المقارنة بين دهب وشرم، هيبقى فيه كل الاسعار. سلام.